قد جاءنا رمضاننا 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 رمضان بالذكر والقرآن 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 تراويحنا وسجودنا توشيحنا وركوعنا يزداد في رمضان في رمضان في رمضان في رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبيباتي من قناة الحياة حلوة مع أم علياء. النهاردة روتين جديد ويوم جديد في يومياتي في رمضان، ولكن النهاردة مش هيكون بقى من الصبح أو السحور أو الكلام ده، احنا هنبدأه بالظبط من بعد صلاة التراويح. هوريكم روتيني بيبقى ازاي لغاية بقى لما بنام، عشان بحضر من قبل ما انام لتاني يوم كمان. تابع الروتين بالكامل ان شاء الله بإذن الله يفيدك وتستفيدي منه، واشتركي في القناة من فضلك لو أول مرة تشوفيني، واعملي لايك للفيديو علشان الفيديو يترفع. جزاكم الله خيرا. لايك مش هيتعبك في حاجة ولا هيخسرك حاجة، ولكن هيفيدني أنا إن القناة تتشاف. جزاكم الله خيرا حبيباتي، ربنا يرضيكم ويرضى عنكم. اول حاجه كده يا بنات، بعد ما جينا من التراويح، ودي عادتي ان انا ما بغسلش المواعين بعد الفطار. كل واحد وحسب صحته. انا عارفه ان في ناس ممكن تبقى عندها صحه انها تبارك الله تقدر تعمل الفطار وبعدين يقعدوا يفطروا وتصلي وبعدين تروح تراويح. كل واحد وقدراته، لكن انا صحيا بحاول ان انا استغل صحتي بالمهم فالاهم. يعني الاهم عندي ان انا اصلي ويبقى عندي طاقه وانا بصلي، بدل ما اروح الصلاة مفرهدة ودايخة وخملانة من التعب. لان احنا تبارك الله المواعين بتاعتنا بتكون يعتبر يعني مش قليلة ولا حاجة، رغم ان انا بحاول اشطب المطبخ والله قبل الفطار، بس على قد ما بقدر يعني، عشان المواعين ما تكونش كتيرة بعد الفطار. ولكن انتوا عارفين مثلا حلويات بعد الفطار الولاد بيسحبوا، كوباية العصير، الحاجات دي بتكون تبارك الله عدد. فانا ما بقدرش صراحة، وبناتي بيكون عندهم دروس احيانا بيروحوا يصلوا معايا التراويح، فبنحاول ان احنا نريح نفسنا. المهم يعني ده كله ليه بقى الحوار والوش ده كل يوم عليها ارغي ارغي ارغي، علشان مش بتعمليهم ليه بعد الفطار؟ احنا بنعملهم بعد الفطار على طول، كل واحد وقدراته. وانا دايما بحب ان انا اقدم الحاجه المهمه، والمواعين مش هتطير. لكن صلاه التراويح لو خملت عنها او كسلت او جسمي تعب، هصليها امتى بقى تاني؟ تمام، فاهمين كلامي يا حبايبي؟ جيت كده اول حاجه رحت على الرخامه، شلت الاكل شلته اللي عايز يتشال، لان في ولادي بيبقى ساعات الفطار مش قادرين يفطروا كويس، فبسيب لهم الاكل على الرخامه اللي يحب ياكل، وبعد كده بشيله بقى. الفطار بتاعنا كان واضح النهارده، كان عندي بسله ورز. من قبل كده رحت عامله جنبها طاجن بشاميل صغير قد كده، واليوم عدى وبقى زي الفل. رحت بقى ماسكه كده المواعين ومفضيه كل اللي فيها على نظافه، ومفضيه الحوض عشان تبقى سهله عليا في الغسل. وهبدا كده اغسلها معاكم عشان ما تملوش مني، هغسل تقريبا نصها، ونشوف هنحضر ايه لتاني يوم، ومين يا ترى اللي هيجهز السحور النهارده. عايزه اقول لكم في حاجه مهمه قوي كنت اتكلمت عليها في فيديو من الفيديوهات، وهتكلم عليها دلوقتي تاني علشان ممكن تكون مش وضحت للبعض. انا عملت يعني فيديو مخصوص عن الموضوع البريود، وبتعرفي انها نزلت ازاي، وافطر ولا ما افطرش، اصوم ولا ما اصومش. الموضوع ده محير الستات من ايام الصحابيات رضي الله عنهم، كانوا بيسالوا الرسول صلى الله عليه وسلم، وكانوا بيقعدوا يسالوا السيده عائشه رضي الله عنها في الموضوع ده، لانهم كان فعلا بيشكل عليهم يعني بيتلخبطوا فيه. لان الموضوع ملوش سيستم محدد، وكل واحده هي اللي بتقدر، للاسف الموضوع ده هي اللي بتتحط فيه، وهي اللي تقدر تحدد ده بيريود ولا مش بيريود، دي مقدمات ولا مش مقدمات، البيريود كده بدأت ولا لا، ده دم بيريود اعزكم الله ولا دم حاجه تانية. ولكن المهم ان احنا لو في حاجه صفرة او قدر قبل ميعاد البريود مش هنعتبرها بريود. طب اللي بعدها لما تكون خلاص القصه البيضاء اللي سالتوني يعني ايه قصه بيضاء؟ يعني يا بنات بعد خلاص الحيض خلص، لقيتي حطيتي منديل، حطيتي قطن حاجه وطلعت بيضه خالص، مفيش اي حاجه كده، انت جيت طهر، حصل طهر كده، تغتسلي على طول. طب يا ام عليا بعد ما اغتسلت او خلاص هغتسل، بعد ما شفت الطهر نزل حاجات تانية، اللي نزل تاني ده بقى مش هيعتبر بيريود. هتصلي وهتصومي عادي جدا، لان الحديث كنا لا نعد الصفرة والقدرة من الحيض شيئا، يعني ده مش هيعتبر حيض. طيب لو في انا خلاص البيريود جات لي ميعادها فعلا، بتيجي لي مثلا بميعاد مظبوط واعراضها كلها ظهرت عليا، عارفين احنا كلنا كستات قبلها بيظهر حبوب في الوش، نرفزه عصبيه، يعني زي مغص بسيط مثلا في البطن، الاعراض بتاعتها الخفيفه اللي بتحسي هي دي خلاص هي دي فعلا، بس نزل دم منقط لمدة يومين، دم خفيف جدا، هعتبرها من الحيض ولا لا هعتبرها؟ العلماء هنا يا بنات ليهم رأيين. رأي بيقول لو انت اصلا طبعك ان انت قبلها بتفضل يومين تسكت وبعد كده تنزل دم طبيعي،
هنقول من اول الدم الطبيعي ده هيبقى كده بيريود، واللي قبلها ده مش هيعتبر بيريود. لكن لو انت اصلا جيتي في رمضان بسبب لخبطه نظام الغذاء والنوم والصحيان او مجهود زياده نزلت لك على هيئه تنقيط، هتعتبرها بيريود، لانها كده جت يعتبر من جنس البيريود. فهمتوني الموضوع؟ لو عايزه تفهميه اكتر ارجعي للفيديو تاني اللي هو هحط النقط على الحروف، الفيديو اللي قبل ده في فيديوهين. وانا اسفه جدا لو اتكلمت في الموضوع تاني، لكن والله العظيم جالي كميه اسئله على نفس الفيديو تاني اللي انا شرحت فيه وعلى الفيديو اللي بعده كمان. ويا رب اكون يعني قدرت اشرح الموضوع كويس، لان الموضوع مش مشكل عليا انا بس، ده مشكل على علماء كبار كمان يعني. فالموضوع انك محتاجه تتثقفي فيه وتقري فيه كتير قوي قوي، وتقدري تحلي المعادله الرياضيه دي انت مع نفسك كواحده ست شايفه، وتقعدي بقى تحسبيها. واستفتي قلبك ولو افتوك وافتوك. خلصنا المواعين، كان عندي ممبار. انا لما بيكون عندي حاجه هتحتاج غلبه تاني يوم بعملها من وقت السحور او من بالليل، واسيبها على رف التلاجة، بحيث لما اصحى عشان ادخل المطبخ بسرعه بعد العصر اخلص الفطار بتاعي. مش هقعد بقى متحروسه من الظهر وقاعده في المطبخ بفك الحاجات اللي عايزه تتفك وبحشي وبعمل، لا، كل حاجه بخلصها من بالليل وانا صاحيه بقى عطشانه هشرب، فرهدت هقعد هشرب لي عصير اي حاجه. لكن في الصيام مش هقدر طبعا. اللي دخل يعمل السحور دلوقتي علياء وعائشة ربنا يبارك فيهم، وكمان والله هم اللي قالوا لي هيصوروا من نفسهم، ده تصويرهم بقى ان شاء الله باذن الله يعجبكم. قلت لهم بصوا هتدخلوا تعملوا السحور، لا تقولوا لي نعمل ايه ولا ما نعملش ايه، طب يا ماما نعمل كام واحده، طب هو فين كذا. انا بص يا بنات انا عايزه ارتاح، بقول لهم انا عايزه ارتاح فعلا، ويعملوا لي كوبايه حلبه كده علشان كنت ساعتها تعبانه فعلا، وسيبوني انا اعملوا السحور بقى اللي انتوا عايزين تعملوه، الكميات اللي انتوا عايزين تعملوها مع نفسكم. المهم وانا قاعده شميت ريحه بتنجان بيتشوي. بص انا كنت خلاص اتخنقت، ايه ده انتوا بتشوي بتنجان في السحور؟ مش عارفه، ايوه يا ماما بنعمل بابا غنوج بقى وكده يعني. حسيت ان هو مش كان مناسب قوي للسحور يعني، وعملوا والله يمكن اول مره هم يعملوه في حياتهم، بس طلع حلو. هنا بقى وقتها كنت طلبت منهم يعملوا لي حلبه، هم بيغسلوا الحلبه هنا، وبقول لها انت بتعملي الحله في الجرانيت يعني، انت المفروض احنا لينا بتاع دي يعني كنكه كده مخصوص بنعمل فيها الحلبه اليانسون الحاجات دي. فقالت يا ماما عشان انا بصور يعني انت عايزاني اعملك في الكنكه دي في التصوير؟ قلت لها يا بنتي عادي، انا مش من النوع اللي هو يعني عادي، انا بظهر على طبيعتي في القناه يعني. بصوا بقى الكبه بنعمل فيها الفول بعد لما نكون عملناه على النار في طماطمايه كده، ممكن تحطي فص توم كمان، بس هي ما حطتش توم، حطت الطماطم على طول وبعدين حطت فوقها الفول واتضرب في الخلاط كان زي الفل. وهنا بتوريكم بقى الحلبه اللي هي بتعملها لي يعني. شاطره يعني اتنين. الحلبة يا بنات مفيدة قوي عشان بقى القولون، لخبطة الغذاء في رمضان كده، بتريح كل حاجة بقى فيك يعني، بتظبط لك كل المسائل اللي انت تتخيليها يعني، تبارك الله. صدقوا بالله، طب انا سكت ليه دلوقتي وانا بتكلم معاكم في الفيديو؟ حسيت ان انا بصوا انا كنت هنام والله، بص رحت فاصله الزرار ورجعت تاني بقول ايه ده انا ده في فيديو سكت كده وخلاص عينيا هتقفل. المهم بقى كنت عايزه اقول لكم ان انا لما نزلت اجيب لبس العيد يا بنات، انتوا كلكم في التعليقات قلتوا زي برضه في الفيديو اللي فات ان الموديلات مش كويسه يعني. عارفين الواحد بيلاقي مثلا اسعار غاليه، طب ماشي اديني بقى موديل حلو، اديني خامه كويسه، اديني حاجه احس انها تستحق. لكن بالظبط الخامات والشكل والموديلات والتصميمات زي حاجات الاسعار اللي كانت ممكن تبقى السنه اللي فاتت ب 250 ب 300 بالكتير، تلاقيها ب 600 وب 700. انا فستان كان عاجبني الجمانه قال لي 1200، فمش هروح اجيب انا صراحه يعني يا بنات فستان لطفله ب 1200 جنيه عشان تروح تلبسه في العيد، وبعد كده كل لما نخرج بتلبس كاجوال بقى وحاجات من دي. هو الفستان عامه بيحبوا يلبسوه في الاعياد والمناسبات، واحنا مناسباتنا قليله ويوم العيد وخلاص. فبصراحه حسيت لا يعني انا ممكن اجيب لها كذا طقم مثلا غيره للصيف، وفي نفس الوقت اجيب لها فستان برضه بسعر معقول للعيد، واخدين بالكم، ويبقى حلو وشيك. فاكرين فستان السنه اللي فاتت بتاع العيد لما كنت جايباه ب 250 وكله منين ده جايباه منين؟ والله العظيم لغايه النهارده جديد وشكله زي الفل، وقماشته كده قطن جميله وحلو وعملي تلبسيه في كل وقت. يعني اي نعم الاسعار غليت، بس ما تحطيش ايدك على خدك، هتلفي وهتجيبي وهتلاقي فعلا حاجات معقوله وتناسبك فعلا، بس ممكن تتعبي شويه لما تلفي يعني. انا عن نفسي خرجت يوم واتنين والله، جبت فيه اليومين بس، الاتنين دول حاجه واحده بس الجمانه، والباقي ما جبتش اي حاجه. فمش عارفه بقى هكمل بقى من هنا من البلد، لو طلعت تاني هصور لكم ولا هروح الزقازيق الله اعلم. سواء رحت البلد هصور لكم واقول لكم الاسعار، سواء رحت الزقازيق يعني.
بس في الغالب ممكن اجيب لعلياء مثلا الدرس بتاعها من هنا، عائشه مثلا اشوف لها حاجه برضو تنفع لسنها، اللي هو ايه 6 ابتدائي المحير بقى، اللي هو ولا انت هي يعتبر مثلا خلاص محجبه بس لسه بقى يعني مش ينفع تلبس درس دلوقتي، هيبقى طويل قوي عليها ومبهطل كده زي ما بيقولوا. في نفس الوقت مش هينفع البسها بناطيل بقى جينزات ضيقه وعليها بلوزات قصيره، مش هينفع لها. فهشوف كده الله المستعان. الطعمية دي يا بنات انا عاملاها في البيت ومفرزاها في اكياس، وبنطلع كده الكيس يفك ونعمله على طول في البيت، حلوه قوي وطريقتها سهله وبسيطه. كنت عاملاها معاكم تاني، لما تخلص بقى اللي في التلاجة طبعا هنكمل ان شاء الله باقي رمضان، هعمل كمان مره، هبقى اعملها معاكم بقى المره دي. وده كده يا بنات السحور بتاعنا، وبطاطس مسلوقه عادي خالص على سمنه وملح وشويه بهارات بسيطه، والبابا غنوج وسلطه الجبنه. وهو ده كده السحور بتاعنا. بعد بقى لما اتسحرنا وخلاص بقى الفجر أذن، احنا بنسحر قبل الفطور قبل الأذان على طول، صليت وقرأنا الورد، وبعد كده بقى باجي يا بنات وانا داخله على نص رمضان ببدأ افوق، يعني ممكن تلاقيني لغايه 7 و8 مش عارفه انام. اللي عنده درس الساعه 7 يا ماما لو نمت شويه صحيني، اوعي تروح عليا نومه، انا عندي درس 8 عندي درس 9، فبحس ان انا مش عارفه انام بقى. فقلت هقوم اعمل حشوه الممبار برضو واحطها على التلاجة، علشان بحيث اصحى على طول يبقى اكمل الغدا على طول، يبقى سهل الفطار، يبقى سهل وبسيط يعني. عندي بقى كميه الرز ده كيلو الا ربع رز على كيلو الا ربع ممبار. حطيت عليه كده حوالي حزمتين من الخضره اللي هي البقدونس والكزبره الخضراء، وحطيت بصله كبيره متقطعه او بصلتين متوسطين، 2 طماطمايه كده متقطعين مكعبات، وشويه فلفل كده حلوين. ده كله على البارد من غير اي حاجه. وما تنسيش التوم، التوم بيديه يا بنات طعم حلو قوي. ده كده الممبار عملته كله ني في ني. وكان معايا كده حوالي 4 5 معالق صلصة متسبكين، وممكن تعمليهم طماطم مفرومة عادي من غير ما تكون متسبكة، بس هي متسبكة عندي جاهزة فطلعتها على طول فكت يعني. حطيت كزبرة ناشفة وكمون وشوية فلفل اسود والملح بتاعي. ظبطي بقى على حسب المذاق اللي انت بتحبيه، وحطيت الصلصة بتاعتي هي متسبكة جاهزة يعني. هتخلطي كده كله في بعضه، وبعدين ما تنسيش تحطي الزيت، تحطي حوالي نص كوبايه زيت على الكميه بتاعه الرز دي، كله على الني كده. مسكته بقى عبيته كله. ليه كذا طريقه بقى في التعبئه، اما بصباعك كده بصباعين كده وتدخلي، او بالقمع. جربت القمع ما نفعش، مش حلو صراحه يعني. انا وانا بصور بقول ايه، طب لما اجيب القمع علشان لو حد لسه مبتدئ مثلا اقول له يبقى يعمل بالقمع، انا اصلا ما عرفتش اعمل بيه، فانتوا هتعملوا بيه بقى ازاي؟ حسيت انه مش بدخل الرز حلو، واقعد ازقه ومتعب كده. المهم في الاخر بقى قعدت كده على الارض في المطبخ حشيته. المهم ان هو يكون مبطط، وانت بتحشي يبقى مبطط كده عشان ما يفرقعش منك في الميه. وعملت البوبوس اللي هو بيكون دواير كده بيطلع كرات. ان شاء الله بقى في الروتين اللي جاي بكره هجيب بقى وانا مسويه معاكم وانا بحمره ان شاء الله باذن الله كده. وبعد كده بجيب الخيط اللي هو الدباره اللي هو اللي بيكون تخين شويه، وبعمل فواصل بين كل شويه وشويه وعقد بالخيط. الخيط طبعا نظيف ومعقم وزي الفل، واشطفيه كمان لو عايزه. وبعد كده بروح بقى وقت السلقه حطاه. في ناس يا بنات بتحب لما تسلق الممبار تسيب الغطا مكشوف عشان ما يفرقعش. انا بصراحه بغطي عادي الغطا، ولكن ما بحطش الملح غير في الاخر خالص علشان ما يفرقعش منك. واول ما بيفور لمده كده 3 4 دقايق على نار هاديه سيبيه يستوي، ولا واحده هتفرقع منك وهيكون مستوي من جوه، لان انت حاطه كميه الرز اللي جوه مش كتيره، فمش هيفرقع منك ان شاء الله زي ما انت شايفه كده. المهم انت بقى لو متابعاني لغايه دلوقتي اشتركي في قناه الحياه حلوه مع ام علياء، عايزين نوصلها اكبر عدد من الاشتراكات. وكمان حبايبي اعملي لي لايك الفيديو، اعملي لايك كمان حبيبتي للفيديو ده، جزاكم الله خيرا. وكده خلاص يومنا خلص من اول بعد التراويح لغايه اهو تاني يوم لما خلصت وحشيت الممبار. شطبت شويه مواعين كانوا باقيين كده، البايركس اللي كان فيه شويه الكنافه اللي كانوا باقيين وكل حاجه كده شطبتها، مواعين السحور وكل حاجه، علشان ان شاء الله باذن الله اليوم بكره واحنا صايمين اللي هو بقى خلاص صباحنا فيه اهو يبقى سهل وبسيط. انا عايزه اقول لكم ان انا نظامي في النوم في رمضان مش عاجبني خالص، ولكن يا بنات الاولاد عندهم دروس احيانا في العشاء واحيانا الصبحيه بدري، والله هم ملخبطيني. يلا ان شاء الله باذن الله الحال يتظبط بقى بعد شهر رمضان. دمتم في امان الله حبيباتي، والله مش عايزه اسيب الفيديو، فعلا فعلا عايزه افضل اكمله معاكم، بس هي دي مده الفيديو. بحبكم جدا جدا، شكرا لكل متابعات الكريمات اسم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.